سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل الاعضاء الجدد ونقول لكم مرحبا بكم، نورتوني القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اذا عجبك حبيبتي الفيديو ما تنسيش تخلي لي ديك ال j'aime وتخلي لي التعليق المحفز والحلو كيما انتيا بعد. واذا ما ضربتيش طلة في لمتنا انستغرام راكي مراتيه تاع بالصحة، هي الصورة في الشاشة ام بوزيد 19 ولا بوسه بوزيد، اكيد الرابط راح يكون اسفل الفيديو. اليوم شوفوا البنات جيتكم بروتين معمر بالنشاط. المهم واش نقول لكم، فرغت الفريشيدير كامل يا البنات. شوفوا البنات الفريشيدير تاعي فيه واحد ال défaut انه يدير القرف بزاف يا البنات، ومن بعد الباب هذاك يرجع ما يتسكرليش. محسوب الفريشيدير تاعي البنات كامل تصدالي من واسمو البنات من هذاك القرف يعاود يهبط وما يخليش الباب يتسكر. l'essentiel هنا فرغته كامل من كامل الحوايج اللي كانوا فيه، نحيتهم كامل يا البنات. اللي نسحقوها راح نسحقوا، اللي ما نسحقوش راح نرميها هاي باينة. parce que شوفوا البنات قلت لكم الفريشيدير هذا الله يبارك راهو من 2012 ولا من 2011. l'essentiel la marque تاعو كوندور يا البنات، وخرجت صادقة بالفعل. يعني صراحة لحد الساعة البنات يعني فيه غير هذا ال défaut، وهذا واش كان يا البنات. ان شاء الله يا ربي انا راح نشري واحد اخر ان شاء الله يا البنات، parce que عندنا امور اهم من ال frigidaire، parce que في الكوزينة الاخرى راه كاين فريشيدير واحد اخر. المهم هذا البنات انا جبته لهنا للكوزينه هذه en cas كش ما نحتاج ولا هكذا، راهو ساعة ساعة نخبي فيه كاش حويجات هكذا خفاف. المهم الفرماج هذا راهو من رمضان البنات، انا راح نرميه كامل. انا قلت لكم اللي تترمى تترمى واللي تقعد تقعد. المهم ما شاركتش معاكم كلش كلش. نحيت يا البنات هذو الحوايج ثاني، الادوية هذو كاملة راهم تاع الاغنام يا البنات. واش نقول لكم، هذه المنظم هذا كامل معمر يعني بالادوية تاعهم وما نقدرش نرميهم parce que يا البنات راهم يشري لهم فيهم، فهمتوا عليا البنات؟ ها هادو ثاني راهم هما البنات. هذه رشاشه الزرقاء البنات، ضربه ضربه للجروح يا البنات. كي تعود هكذا عندكم par exemple ما على باليش انا دجاجه مريضه ولا مجروحة ولا كبش مريض ولا فهمتوا. المهم اللي هنا فرغت الفريشيدير تاعي كامل وبديت نراون فيه يا البنات. لقيت الام تاعي دير في الرفيس يا البنات التونسي. قلت لها حبسي حبسي والله غنصور معاهم يشوفوا البنات. شوفوا لهنا جابت الدقيق وهاي تحمص فيه كيما راكم تشوفوا. جابت لهنا زبدة يا البنات كيما راكم تشوفوا، زبدة ستار، ومن بعد في la face زادت عليها زبدة تاع المعزات وحطت فيه يا البنات الغرس كانت نقاتو من قبل. وثاني دارت الكاكابيشو البنات، parce que اني ما صورت لكمش كلش كلش يا حبيباتي. المهم كلش راهو على عينيكم، ها هو قدامكم يا حبيباتي، هاكم تشوفوا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد تجي تحط السيار يا البنات باش هكذا دقيق هذاك كش ما يتحرق ولا ما على باليش كش ما تكون حاجة زايدة ولا تتحكم من الفوق في السيار. يعني هذه هي الطريقة تاعها. ولا هنا شوفوا لي الله يبارك كي تشموا هذيك الريحة برك يا البنات، ها حاجة واحدة اخرى محلاها اللمة تاع الوالدين والمحبة، وتقعدوا مع بعضاكم وتشيخوا. قال لي قلت لك، قال لي قلت لك، هي تحكي لك في القصص تاع بكري وانتي كي تحكي لها في القصص تاع دوكا، وزيكمل النهار يا حبيباتي. المهم لهنا هي دارت الرفيس، وبعد قالت لي سمعي يا ارواحي اني راح نقطعوا مقروطات. قلت لها لا لا خلي دوك انا اللي نديروا لهم. هنا شوفوا البنات دارت له رشه تاع الملح حاشا عينيكم وبدات تعجن فيها. هنا لازم تعجنوه يا البنات، عجناتو يا حبيباتي. نعيد واش نقول لكم، يقطر يقطر يقطر. حنا شوفوا الرفيس ديما ديروا لنا الام تاعنا في النجاحات والله يا حبيباتي. ديما شوفوا غير في البكالوريا تاع اختي، شوفوا حبيباتي كانت الام تاعي مريضه parce que قلت لكم عام ما مشاتش، هيا درت لها انا ني دوك راني حالفه فيها. قلت لها شوفي كي ينجح وليدي والله غير انتي لي ديري لي رفيس ان شاء الله يا ربي ينجحوا وليداتنا كامل ونشوفوهم في اعلى المراتب يا رب العالمين. تما هذو هما العادات تاعنا والتقاليد. وكي نقولوا رفيس التونسي مش معناتها يا حبيبتي راهو تاع تونس، لا لا حبيباتي، راهو رفيس تاع وحده جزائرية اسمها تونس، مالا سماتو على اسمها هكذا خير يا حبيباتي. المهم شوفوا جبت القطاعه هذه ولا الطابع هذا اللي ندير به ديما الغريبيه كما راكم تشوفوا. درت لهنا كربعه كما راكم تشوفوا، ومن بعد نبدا نطبع فيها. ها هي الطريقة سهلة مهله واي وحده تقدر ديرها. شوفوا لي البنات، ها تضربي من هي تجبدي ويخرج عادي عادي. يعني اي حاجة شكل حبيتي، كاين في القلب، كاين في الورده، كاين في الورقة، كاين جميع الانواع والاشكال يا حبيباتي. بالنسبة للاخت اللي عايرتني وقالت لي نتوما سطايفيه غير تلبزوا ماكلتكم تعيف في الماكلة في البربوشه يا البنات تاع البعطوش، بغيت نقول لك يا حبيبتي صبروا تشوفوا لهنا حبيبتي، شوفوا لي لهنا كيفاش خرج يهبل وشهيتكم كامل في الجنة. بغيت نقول لك شلي فمك بلاصيط، صاي شلي فمك بلاصيط، parce que حنا سطايفيه حنا يسمونا العمريات، عمارات الديار، فهمتي حبيبتي؟ حنا العمارات، ايه علاه يقولوا العمريات، نعمروا الديار، نوقفوا نوضوا نطيحوا مع الراجل، حنا ما تغرناش الدنيا، ما تغرناش المظاهر، حنا لالياتك حبيبتي. حنا كي تاكلي الماكلة تاعنا تروحي تهضري بها، والله ما راني نزيد عليها ونقص فيها ولا، حنا البزه فينا خلاص، البزه فينا اللي عندها 10 سنين الطيب، 10 سنين الطيب، فهمتي؟ حنا كي الرجال كي نسا، باش ما تروحيش بعيد، حنا الرجال تاعنا يطيروا. يطيروا اختي ويجيبوا الخبزة من ما كانت. حنا الرجال تاعنا يخدموا ثلاثة اربع خدمات، ما يخدموش خدمة واحدة، فهمتي؟ وحنا نسا، حنا سطايفيات، تدخلي على 9 تلقاي الغدا طايب، تلقاي الدار ريحتها تنفنف، تلقاي الدار تبرق، فهمتي حبيبتي؟ تما باش تهضري على وحده سطايفيه يحصل لك الشرف، شلي فمك بالعصيد، فهمتي؟ parce que الذهب غالي عليك اختي باش تجبدي تيا سطايفيه ونقول لك شلي فمك بالذهب، impossible. شلي فمك بالعصيد حبيبتي وهضري على لياتك، فهمتي؟ هذيك الاكلة تاع البربوشه بالبعطوش اقسم بالله غير يديروها العمرية تاع بكري ماشي تاع دوكا، فهمتي؟ انا باش تجي زعما تعايريني وتهبطي لي في ال moral نقول لك حبيبتي الهضرة تاعك راهي دروج، اني زدت طلعت بها الحمد لله. والله واش راكم يا حبيبتي؟ خي هدرت الصح، سطايفيات جاوبوها يرحم والديكم. المهم لهنا شوفوا حبيباتي، بعد ما كملت الام تاعي قلت لهم شوفوا اسخفت على المقارونه، ما فيهاش اليوم ندير لكم مقارونه كما راكم تشوفوا حبيباتي. ها هي نصبتها، درت فيها بصل ثوم طوماطيش كما راكم تشوفوا، عندي طماطم مصبره، كزبر، لفاح، والملح عينيكم، والزيت اكيد يا حبيباتي، انا زيت يا خيكم تشوفوا فيا. المهم انا زدت قطعت لها شوية تاع الدبشه ونحطها يا البنات، ندير لها شوية تاع الماء ونحطها تتقلى، لازم تتقلى، ومن بعد نمرق عليها بالماء سخون ونحط فيها المقارونه بعد ما يطيب لي هذوك الدجاج يا البنات اللي كنت حطيته. وهنا شوفوا بالبنات بعد ما كملت اكيد انصبتها وجدتها، رحت لهنا يا حبيباتي نسيق الكوزينة، parce que لهنا صاي البنات راني لميت الفريشيدير كامل كامل، مسحته راونته bien، وهاني لهنا رايحة نسيق، لازم يا حبيباتي نسيقها. شوفوا رانا كامل كيف كيف، عندنا نفس الروتين يا البنات، نسيقوا، نديروا حبيباتي الغدا، نديروا العشاء، نخبزوا، نديروا المطلوع، نديروا الشوربة، نديروا كلش كلش يا حبيباتي، محسوب رانا في نفس الروتين. mais ساعة ساعة الانسان يحاول يبدل. والله يا حبيباتي ساعات انا وين تنفح لي نولي نقول ما نديرش هذيك الحاجة، خلي والله ما نطيب، دوك نبعثهم يشريو لي، نشري من برا. ساعة ساعة الانسان يبغي يقلش روحه، ما فيها والو يا حبيباتي. هاي ساعات الانسان يبغي يخرج من هذاك الروتين، فهمتوا عليا حبيباتي؟ تما هذه هي المراة لازم تكون فحله في دارها، لازم ما على باليش انا تكون حيليه في دارها باش ديري الف حاجة في الوقت هذا، لازم تكوني حيليه، فهمتوا البنات؟ لانه في وقتنا هذا خلاص يا حبيبتي ما نقدروش نعيشوا بهذيك العقل اللي عندنا تاع نخمو بشوية، لا لا، لازم نكونوا حيليين. par exemple انا لازم نخدم الف خدمة باش نوصل لهذيك الحاجة، لازم ما على باليش انا ندبر منه وندبر منه ونحبر منه باش نوصل لها. شوفوا البنات بعد ما خلصت، شوفوا قلبت الطابله لهنا، راني حاطه فيها ال PC تاعي parce que كنت نقرا شوية البنات. شوفوا فرست الحالة complet، هذو راح نعطيهم للقطوطه. هنا حطيت ال hachoir تاعي البنات parce que راح نرحي البصل والثوم والطوماطيش، راح ندير شوفوا حندير سباغيتي ولا مقارونه، خفت عليهم. هنا رغويت البلوار تاعي. شوفوا البنات كش ما كاين حل لهنا، هذاك ما بغاش يتنحى لي parce que ماهوش الداخل، راهو تحت الزجاجة، فهمتوا البنات؟ ما الكركر هذاك ما حبش يتنحى لي. لهنا شوفوا ميمتي خبزه الكسرة، شوفوني نهدر بالنهجه tellement صح البنات، والله لا عييت parce que اليوم انا نظفت كيما نقولوا الفريشيدير مليح. شوفوا خبزه الكسرة الله يبارك، درت زوج كرصات ونص. لهنا انا جبت هذو الجنيحتين راح ندير بيهم، قشرت حبه تاع بصله هاي قدامكم. هنا شوف قرعه تاع jus، العدس، ها اختي العدس كلو دس. وقلت لهم صحاب تاع المقارونه شوفوا جابوا لي هذه تاع ressort، وجابوا لي هذه، انا نبغي هذه راح ندير هذه. وجابوا سباغيتي، سباغيتي تحبها اختي صغيرة ربي يحفظها. المهم شوفوا البنات قلبت الحالة تبرق، سيقتها، شوفوا هاي قدامكم سيقته كامل او كلش على عينيكم. الفريشيدير نظفته وقلبته يدير كيما هكذا، شوفوا ها هو من الفوق كما قلت لكم البنات، ها هو من الفوق. واش راني مخبيه فيه الحليب هذا راح نستعملو نديرو ان شاء الله ايورت. هذا حليب تاع الماعز يشرب فيه خويا، impossible نرميه ولا كاش حاجة. من الفوق كاين شوية تاع الدجاج، وكاين شوية تاع الجلبانه البنات، اي وقتها قلت لكم اشريو congelez بشوية. وهذوك البادن ديما تقسمني عليهم البنات، هذاك دهن حار تاع الاعراس وكامل مخبيتو ليه واحد ما يتلح ليه. المهم الفريشيدير تاعي البنات راه والله يبارك من 2012، والله المهم عنده مده. واش نقول لكم يعني خلاص صاي قال لي الاب تاعي ان شاء الله نفوتوا العيد ان شاء الله ونشري واحد ان شاء الله، ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا ولا يطير وحده. شوفوا البنات قالوا لي بزاف من الغسيل وتغسليه وطيطيطي وبتتي، كما قلت لكم البنات هذا وحده البنات تاعي يدير لي القرف القرف ومن بعد يولي يذوب، دار لي هذا صدا البنات راكم تشوفوا فيه، ماشي زعما من الغسيل وكامل، خاطر الناس الكل تغسل في الفريجيدير تاعها. من الخطرة هذه ان شاء الله كي نشري فريجيدير ما تلاحش لي اختي، نخليه كيما راه. المهم صدفت الخضرة تاعي، هذوك الادوية تاع الاغنام. هذوك jamais نتلاح ليهم parce que يقتلني خويا باينه. شوفوا البنات، يعني شاري لهم ال corbeille تاعهم وحدهم ومخبين فيهم الدواء. الفريشيدير وفرغان ما فيهش والو البنات، ما فيهش حاجة كبيرة parce que الاب تاعي اليوم ان شاء الله يخلص ويقضي لنا كيما على بالكم البنات. هذا ال confiture اللي كنت خدمته معكم البنات وشاركته معكم، يعني ها هو نظفته يا البنات. هذاك هو صدا، يعني ماوش زعما بغيت تقولوا لي وسخو كامل. تعرفوا النظافة تبان لهنا، تبان لهنا، تبان هنا، فهمتوا؟ mais هذاك الصداع الله غالب ما عندي ما ندير له البنات. ستفت هذيك الخضرة اللي قعدت لي، وهذا واش كان البنات. دوك لهنا شوفوا لم الحالة هذه كامل، لم الكسرة. نحط هذاك القضية تاعي، شوفونا نحطو كامل. كيف كيف البنات، ونجيو نديرو العشاء تاعنا كيف كيف. المهم نروح نسكر الباب هذاك قبل parce que القطوطه هادو يدخلوا لي ما منا البنات. الباب اللي راني دايرته منا ثاني كارثه. الماشينه تاع البلاستيك هذه ما عنديش وين نديرها parce que البلاصة تاعها برا البنات. mais مازلت ما خدمتش الحوش، يعني قلت لكم ان شاء الله نخدمو كامل وندير فيه ان شاء الله يا البنات الماشينه، وندير فيه ال congélateur ان شاء الله، وندير فيه يا حبيباتي غسالة الاواني lave-vaisselle ان شاء الله. اللي قالوا لي ما تحطيش في الحوش كامل، انا الحوش تاعي مش حنخليه حوش، شغل راح نعاود نديرو شغل chambre واحدة اخرى، راح نغطيه كامل وفهمتوا البنات. راح نخدموا خدمة زينة ان شاء الله مع الوقت ان شاء الله. مازال البنات ما كانش هادو، مازالوا هادو ما كانش. هذه هي البنات، شوفوا هيا نروحوا نديروا العشاء كيف كيف. وهنا كنا درنا العشاء كيف كيف يا البنات، وهذا هو العشاء تاعي. الحمد لله نعمة كريم، اللهم ديمها نعمة وحفظها من الزوال. شهيتكم كامل كامل في الجنة. المقارونة طابت مع شوية تاع سلطة تاع الحشيش، شوية تاع ال jus والكسرة تاع من يدين ميمتي، ربي يحفظها ويطول في عمرها. والحمد لله ربي يدومها عليا وعليكم النعمة يا رب العالمين، وديما ارضاو بالحاجة القليلة اللي عندكم. شفتوا الحاجة القليلة اللي راهي عندكم غيركم راهي يتمناها، وديما كلمة الحمد لله في فمكم ما تنساوهاش، لخاطر ربي سبحانه وتعالى قال اللي يحمدني نزيدو. والحمد لله يا ربي، والحمد لله على كل حاجة، على كل حاجة في هذه الدنيا، سواء في الشر ولا في الخير، لانه ربي راه على باله مليح مليح واش راهو يدير لنا في حياتنا، وما نحبوش روحنا كما يحبنا ربي سبحانه وتعالى. والابتلاءات تمحي الذنوب والحمد لله. وانا نقول لكم لحقتوا نهاية الفيديو، نحبكم اعرارين كالعادة والعوايد يا البنات.